روح من هناك، من هناك روح. اخوان تتكلم روح من هناك، انا جالس روح من هناك. محمد بس شوف البروز هذا. ايوه جيب من فوق كذا، من فوق. هذا الاخير بعدين هو اللي طلب لعب برشته تكسر ايش فيه؟ ايه قفل امشي. انزل محمود ادعي خذها ادعي صار كيف ظهور الحين تسرعها اهو ايش؟ يقول لي هنا بقول له الظهور خش على الكعبة ما فيش خلاص ما فيها ولا مسح عندك خذ لك واحدة كذا بعد العافية